الله أكبر. الله أكبر تكبيرة الإحرام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك الله ربي. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته. يا حي يا قيوم. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. بحول الله.
الله أكبر الله أكبر سبحان سبحان الله الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع سمع الله الله لمن لمن حمده حمده. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله الله أكبر أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر الله أكبر سبحان يا ربي لطيف. الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الله أكبر بسم الله وبالله الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام الله عليكم أكبر. ورحمة الله الله أكبر. وبركاته الله أكبر